الباقيين وين؟ واحد في المسكوبية في القدس وواحد في مجدته. حماد في مجدته. طيب شوفي شكلك بس الشباب كانوا يجوا علينا من مجدته ويقولوا لنا واحنا في النقب. الله يكون معينا الأسرى اللي في النقب يا ناس، ادعوا لهم من شان الله، ادعوا لهم. ادعوا للأسرى اللي في النقب يا شباب، ادعوا لهم من شان الله. مرضى كلهم. الله يبارك فيك يا مرت عم، الله يحييك يا رب، الله كريم. الأسرى اللي في النقب محتاجين دعائكم يا شباب. أخويا همام عطية السموني في مجده، وأخويا عبد الله السموني في مسكوبية في القدس. حلمي بن عمي بعرفش فين هو، قسم حلمي رشاد مش عارف وينه. وقتش اعتقلوك اليهود؟ وقتش اعتقلوك؟ اعتقلوني ب 16/11. من وين؟ عند الدار تاعتنا على ناحية صالح الدين، على الحاجز تاعنا سريع من الحاجز اللي جاي. هي غدارنا. كيف الظروف كانت في الاعتقال؟ الاعتقال أسوأ من هيك.